عندي فطيره الفراوله. تعالوا نشوف المقادير. معايا لفه جلاش، 4 معالق كبار من الزبده، خدها كده عشان اسيحها بس على النار. علبه زبادي، وزن العلبه 105 جرام او ما يعادل 4 معالق كبار من الزبادي. معلقه صغيره من البيكنج باودر وربع كوبايه زيت، معلقه كبيره من السكر البودره، ومعلقه من الفانيليا وحشوه فراوله او كريز او توت او مربى او فاكهه انت مثلا عاملاها بيوري كده على النار بشويه سكر وميه ونشا وربطت عندي اقدر استخدمها. يعني لو عندك فراوله فروزن ممكن تعمليها برده. كاسترد مطبوخ، هقول لكم مقاديره واحنا شغالين. الكاسترد العادي خالص اللي احنا بنعمله حليب وبودره الكاسترد وبرفعه على النار وشويه سكر بودره بس، ما عنديش حاجه ثانيه. حاسه ان الباربيكيو ده دخيله على الفراوله، تحس ان هو قاعد متضايق جنبها. تعالوا نشوف هنعمل ايه. بصوا بقى، اول حاجه انا هعمل خلطه ادهن بيها الجلاش. ليه؟ لاني مش عايزه اعمل التقليدي، مش عايزه اعمل ادهنها زيت او زبده او سمنه او ميكس بين الاثنين، عايزه اعمل حاجه مختلفه. هاخد الزبده ويا دوبك يا دوبك تسيح، مش عايزاها تغلي او تغمق او يحصل فيها اي درجه لون مختلفه. ناخد كده المضرب ده يا دوبك بس تسيح حاجه بسيطه. ممكن نحط سمنه بدل الزبده، يعني انت مثلا لو ما عندكيش زبده عايزه تعملي نفس الوصفه عادي، ممكن نحط سمنه، ممكن نحط نزود كميه الزيت. يعني الزيت انا عندي مثلا ربع كوبايه، نبص كده ربع كوبايه، ممكن نخليهم تلت كوبايه لو انا هستغنى عن الزبده خالص. تسيح بس مش اكتر من كده، مش عايزاها تغلي خالص. ليه مش عايزاها تغلي؟ عشان انا هدهن بيها ورق الجلاش، فمش عايزه الجلاش تنزل عليه حاجه سخنه نلاقيه ان هو باش او فرول مننا. خلاص انا كده بالنسبه لي تمام جدا. تعالوا نشوف هنعمل ايه. ايه دي الزبده، ما تسيبوش نقطه. بصوا بقى كل المكونات اللي احنا قلنا عليها على بعض، ما عنديش حاجه قبل حاجه. ناخدهم بس كده عندنا ونشوف بقى الخلطه دي. تقدري الخلطه دي ينفع تدهني بيها صواني جلاش حلو وحادق، بس طبعا لو حادق مش هحط سكر، هحط رشه سكر بسيطه. ادي السكر، الزبادي، الزيت والبيكنج باودر والفانيليا. فانيليا بودره او سايله المتاح عندك اشتغلي بيه. ونخلط كل الكلام الحلو. الخلطه دي بتخلي الجلاش كانك عامله فطير زي بتاع الفطاطري، الفطير اللي هو المورق اللي احنا بناكله. الخلطه دي بتنقله في حته تانية خالص. بصوا شكلها عامل ازاي، بس كده. بصوا القوام بتاعها خلاص ناعم جدا ومظبوط. ممكن احط بدل الزبادي علبه قشطه نباتي مش بلدي، يعني القشطه النباتي اللي بتبقى زي علب التونه كده ممكن احطها بس اشيل ساعتها الزبادي. تعالوا نشوف هنعمل بقى الفطيره ازاي. طول ما انتوا شغالين خلوا دايما لفه الجلاش متغطيه بفوطه. باخد بقى فوطه كده حلوه واحط فيها الورق بتاع الجلاش. هاخد 3 ورقات في الاول، دول قد ايه؟ 3 صح، انا عديت صح. 3. الباقي اهو هاخده هنا كده اروح حطاه واقفل عليه. تمام، اول ورق، الورق مش اهو، ناخد دي كده. ركزوا بقى، جيب فرشه وناخد من الخلطه الروعه اللي ريحتها تجنن دي هنا كده. بصوا كمان ده، انتوا بصوا بقى البيكنج باودر عمل عندي ازاي، عشان كده هتخلي الطبقات ترفع من بعض. هتلاقي ان ايه اهو، بصوا عمل زي الفوم ازاي، هتلاقي الطبقات نطرت على طول وفكت من بعض ما بقتش ملزقه، ودي نقطه مهمه قوي. بدهن الخلطه دي بسيط مش كتير، يعني بصوا بدهن ازاي بالفرشه واحط تاني ورقه. مش تخليني شكلها بيبقى حلو ازاي في الاخر، هتشوفوها مش هتصدقوا ان دي معموله بالجلاش. استنوا بس المانجا تطلع وهعملها لكم بالمانجا كمان، بتبقى حلوه قوي. شايفين مش كتير عشان الورق ما تبش في ايدي. اخر ورقه اللي هحط عليها الحشو مش بدهنها. تمام، اهي يبقى حطيت عندي كام ورقه، 3 ورقات. هجيب بقى الكاسترد، وده عاملينه ازاي. كل كوبايه حليب بتاخد معلقه كبيره من بودره الكاسترد.
عايز تعمليها مهلبيه عاديه بحليب ونشا وشويه مستكه وفانيليا ممكن برضو، هتبقى حلوه جدا. هناخد نفكه كده من بعض. طبعا هو الجو هنا برد يعني، انتوا اشتغلوا بيه اما يطرى شويه. انا هفكه دلوقتي اهو، نفرده كده. ما بوصلش لهنا، ما ببتديش من هنا ولا بوصل للاخر. هقول لكم دلوقتي الفكره على طول. يعني احنا مثلا هنعمله على النار ونقفل عليه ونسيبه يعني حوالي مثلا 20 دقيقه بس يهدى، عشان ما احطوش هنا يخلي الورقه بتاعتي تتقطع. نعمل كده، نسويها بقى انتوا في البيت بقى ايه، سووها بقى ايه بالمزوره. تمام، نجيب معلقه تانية للحشوه واروح حطاها هنا. حطها فين؟ على اخر الكاسترد اهو. طعمها بقى خرافه يعني، مش قادر اقول لكم ازاي، بتبقى روعه. باخد الطرف ده كده واضغط كده، والطرف ده كده واضغط كده. تمام، وادهن برده شويه من الخلطه هنا عشان لما تقفل يبقى عندي طعم، ما احسش بطعم الجلاش كده. ونعمل كده، ناخد الطرف الاخير واعمل كده. بصوا بقى الجمال، فهيبقى عندي ايه الحشو عامل زي رول جوه، مش فكره ان انا حاطه الكاسترد وعليه الفراوله او التوبنج اللي انا عاملاه، لا، لما اوريكم ان انا مجهزاها من قبل هتحسوا ان في طبقه الكاسترد وفوقيها طبقه الفاكهه، فتحسوا في الاخر ان الشكل حلو جدا. تعالوا بقى نرصهم على الصاج، مدهون مثلا نقطه زيت، وابتدي ان انا انقله كده. يدخل بقى التسويه ايه، اخر طبقه او الوش اللي عندي هنا بدهنه بسيط جدا جدا من الخلطه دي. شايفين اللي هو يدوبك وبس خلاص. تدخل فرن سخن على 180، 15 دقيقه بالظبط، تبقى مستويه وكل حاجه. طبقات عندي رقيقه، مفيش طبقات كتير، فبالتالي مش محتاجه وقت سوا. الخلطه دي فيها بيكنج باودر، فهتلاقي الجلاش فرق عن بعضه على طول، فتبقى مبغشه كده وجميله. بصوا الفطير بعد ما بيخرج بسيبه يبرد تماما، وبعد كده بقطعه. كل رول بيتقطع على 4 أو 5 على حسب الحجم اللي انت عايزاه. يبرد تماما، ابص شكله حلو ازاي. اروح حاطه رشه سكر بودره، وعايزين تحطوا ممكن مثلا، تعالوا نحط ده، انا مش هحط في ده فراوله، ممكن احط في ده شويه صوص فراوله.